أنا وين؟ كنت هون من يومين وهلا رجعت. 5 على بكرة، 5 الصبح وراي معمل الجراس. كم واحد منكم شايف كيف جرس بينعمل؟ طلعوا قدام كنايس وتشوفوا جراس من 60 كيلو لل1000 كيلو، حديد كتير كبير وبيطنطن وبيطلي صوته وين ما كان. الجرس اللبناني معمول، جرس لبناني وجرس بالشرق الأوسط معمول ببيت شباب. تعالوا معي تفرجيكم الجرس كيف بينعمل من أول دقيقة للآخر. 5 الصبح هن بلشوا من الساعة 3، نار ولعانة دخنة وراي، وراح نكفي للساعة 12. مشوار معي ببلش. ولو فنجانك هاتوا لهون. رجعت على النفاع، سميتك المعلم الكبير، معلم الجراس. طيب خبرني اليوم، طلع الضوء كتير بسرعة، قلت لي أنا فكرت 5 رح نقعد على عتمة، طلع عظيم. خبرني اليوم شو رح نشوف من ال5 ل12 الظهر؟ نحن عم نحضر حالنا تنصب جرس. هلا ني بتفوت بتشوف مشعلين للقوالب ومشعلين للفرن الوجاء يلي مندوب فيه الماتير، يعني النحاس والاسدير يلي بدنا نصبهم بالقالب تيصير عنا جرس. اوكي، شفنا القوالب، النار اللي عم نشوفها هلا عم تحمل قالب. حمل قالب كرمال سببين، اول سبب لازم يكون سخن قبل السبت يطلع الجرس نظيف، وسبب تاني لازم يكون ناشف جف مزبوط يعني ما فيش رطوبه، والفرن عم بدوب والفرن عم بدوب النحاس والاسدير. اول جرس صبيته بحياتك كان عمرك؟ كنت قبل 16 سنه تقريبا. ومن وقتها وقتها واللي بيلفت النظر انه ابنه اللي عنده مدرسه بعد شوي واعي من الساعه 4 وحده بلا الارم، ضحكه على وجهه وعم بيتعلم المصلحه من هلا. كم جرس صار حاضر ابنك؟ يعني قال له تقريبا شي 2 من رفاقنا تقريبا، من قبل 9 سنين، وبينزل اثنينهم بيساعدوني بالشغل، بس شرب الاشرس. رح اعرفكم اكثر واكثر على العائله، رح نعيش سوا هالاكسبيرينس وتشوفوا جراس لبنان قديش مهمين وليش من اهم جراس بالعالم. يلا منبلش. خبرني لاست مينت فينيشينج، اخر دقيقة. هلا هون كان في فصل كثير كبير داير مدار بين الحلقه والقالب بين بعضهم. جرحت انا الفسخ، طينته بحواره ناعمه بالاول، ورجعت غطيته بحواره خشب، وهلا بدي افركه للقالب بدي شوف فايصل يعني بدي اسقله تيصير تجمد. ايه، ما يقعدش فيه ولا فسخ بالقالب ويصير مسؤول، يصير ناعم. هذا القالب جواني هذا القالب وهذاك قالب براني، سو حطيت له نار هلا كتير كتير سخن وعم ترجع تحفه تتنعمه مزبوط مزبوط، يحط دخنه طالعه منه. لازم anyway. لازم تكون مسؤول. كل هول التحضيرات، التحمايه، الحديد عم بدوب او الالياج عم بدوب، القالب البراني كمان عم يتحمى، وتحضيرات تقريبا الصب بعد قديش وقت بصير؟ تقريبا شيء بين ما نحضر القالب ونركب ونصب 3 ساعات. 3 ساعات. احلى شغله انبسطت فيها المره الماضيه هي دقه الجرس، فعم فتش على هيدا المطرقه الخشب. شفت ليش فرقت؟ شيل الطوبات، كنس القالب، عمال معروف، يلا.
هيدا قالب المعليق، يعني الجرس من فوق له نحن بنقول لهم علاقة دينية. هذا القالب تبعهم، هلا بدنا نركبه على ظهر القالب البراني. يعني شغلتين انا شفتهم انتبهت لهم، هي واحد السماكه هي بدها خبره تعرف قديش لازم تركبهم على بعضهم، وبالجرس كله سوا ما في ولا نقطه الحام، صبه وحده من اول للاخر تيحمل سنين وسنين وسنين. مظبوط. نحكي بالعوايد، عندك القهوه على 5، الشاي على 7، هون عم بكتشفهم معك. بشرب شاي لانه سهران كل الليل ايه وبلشت احس بشوية تعب. الشاي على 7 هو منشط، عرفت كيف؟ والقهوه على 5 والترويقه انت بتجوع. بتصور حالي جعان هلا بشرب شاي وباكل، اوكي؟ عن جد هي اكثر، هي مثل قعده الكركه، يعني هي 5 ساعات او 6 ساعات شغل، واحد يضل عم محمس عم يضحك مبسوط، وستيب باي ستيب ممنوع واحد يحرق ولا مرحله، تا بالاخر 5 دقائق ينزلوا الالياج لهون وينصبوا الجرس، مزبوط؟ كنا عم نحكي من الجمعه الماضيه انه الجرس بده تقريبا 40 يوم شغل. زاد كل شيء عروي عروي اكيد. ...225 كيلو نحاس احمر، وحاطط 50 كيلو اسديد، وحاطط 55 كيلو فتلة جرس تبعت فرجاتك بالفيديو، بيتعبى القالب وبينزل النحاس الباقي على الفضار. عندي تقريبا حوالي 330 335 كيلو بده يصيروا دايمين بقلب الوجه. برجع من بعد الصب لازم ينزل لي 60 70 كيلو 80 كيلو حسب. هون على جنب، هودي على جنب من بعد الصب. خير الجرس اللي هو 250 هو بنقول 250 بس هو بيطلع تقريبا 260 65. طيب اللي على جنب لشو بدك اياه؟ على جنب لازم على طول في فتله باك تتعجل بالتوبين، لانه العيار لما بيدوب بصير يدور بالمقاس وبياخذ الاسنان. شباب هونيك بلشنا نشوف النار عم يغير لونها من اصفر لازرق، طلع شو حلو. من برا لجوا، كل ما تفوت كل ما اكثر. بس انا من رول بيتزا رول وزعتر رول. ميرسي مدام، سلم ايديك. مين ميرسي؟ هلا. لا كنت اخرتي وحده. كان بيت عم بشتغل هدايا انا وابراهيم.
في تعب يعني من 5 ل 8 ونص هلا ما هديت بعد ما شفتك قعدت. الجرس شو بده معلميه، بده خبره، بده فيه ما بعرف، انت بدك تقول لي. الجرس بده معلمية وخبرة أكيد، بس بدها تنفيذ. يعني مثل ما شايف هونيك بنحط القالب الجواني والبرادة، وتحط القالب المعليق عليهم وتركبهم، وتركب المزراب يلي بده ينزل النحاس على القالب، وترجع الفضال يلي بده يجيب الباقي على الفتلة. أكيد بدها شغل، مش رح تخلص بوقت قصير. مثل ما انك شايف، يعني مثل ما انت قلت من 6 ل 4 على فرد صاحبي، بعد في تقريبا شي ساعة شغل. واللي بنحكى فيه انه كل اللي عملته بتصب الجرس كله يروح على الكاب، بدك تبلش كل شيء عن جديد. ايه اكيد، ما في قلب تستعمله مرتين. لا بدك تهد القالب تشيل الجرس، لانه الجرس من برا فيه العروق، فيه الخيزرانات يلي مبينين برات الجرس، ومن جوا في الحلقة تبع الدراب بتكمش القالب الجواني، بدك تضطر تهد القالب تشيل الجرس. ما فيك تعرف قديش انا مبسوط. مبسوط لاني انا عم بتفرج، مبسوط لاني عم نفرج الناس قديش في شغل وقديش في تعب، وما حدا بقى يفكر حتى انه يطلب جرس من برا، ويعرف انه في شيء وطني لازم نحافظ عليه. اكيد ان شاء الله خير. النحاس هون بده يكون كل شيء دافئ. اوكي. بتكون المسارات سخنة. بنسخنه بهذا الحديد. حط هذا الحديد الاحمر مثل ما انك شايفه تينشف كل الطين اللي ركبته. هاي عم تحط هلا بس تنشف الطين برجع بتشيلهم. ايه. هيدي سبيشال ريكويست، شافونا انه قديش بحب الجرس، فهي سبيشال ريكويست يعني معليل الجرس الكبير. هذا الجرس من 1800 طلعوا 1894، يعني صار له الجرس اكثر من 125 سنه، 130 سنه. تضرب عليها هون على الزينة من برا ومن جوا. من برا على الزينة. اوكي. اول شيء ايدك هاي، دائما ايدك هاي. صوت احلى من الباقي. هذا معلم كيراوي فارس، عايش كمان صحيح، عايش يطلع اجمل نقشه واجمل صوت. بس على فارس نفيع 1894. هلا كنا عم نحكي انه بيت نفيع كلهم سوا اشتغلوا، بس ما بيعرفوا بعضهم كلهم، فنفيع هلا عم يرجع يجوا جراس قدام لينظبطهم، وعم بيتعرف على كل العالم القديمه. فارس نفيع واحد منهم. هلا عم تقول لي انه كل الصوت، كل حدا كان عنده صوت. ينزل الصوت. اخر مره هلا صوت. طينين القلبين. هلا هذا الحبل بده يهد الطينه، بده يشده ويهديها. فاذا لا سمح الله فكر النحاس، مع ان القلبين مش لاقيين على بعضهم، اذا النحاس بده يفكر يذهب برا بده يصطدم بالطينه، ويمكن يشد يتفشل الطينه تيطلع لبرا. الحبل هو شوك قوي بينه وبين النحاس. بس ترجع على التفاصيل قديش مهم انه واحد يعمل حساباته انه في 250 كيلو نازلين، ف 250 كيلو معقول يفقعوا كل شيء، فمعقول يظهروا من هون، معقول يظهروا من هون، معقول يظهروا من هون. فصرنا 3 ساعات بنشدشد وبنحط وهول حدايد كرمال التسقيع، كل شيء كرمال النحاس اللي بينزل يبقى جوا، لانه خلطه وحده كل هالشغل 40 يوم، اذا كم نحاس لبرا كل عزبه.
ربع ساعة وبصير وقت الحقيقة. صار لها رابع. يلا صار الوقت، لكن بلشنا على الساعة 5، هلا 9:30، 4 ساعات ونص شغل ورا بعضهم، وربع ساعة بتشوفوا منظر ما كنتم شايفينه قبل. شيلوا هذا الطمون عن الزلمه. ما زال بعدها هلا تتازى القصه يعني، وانا حسيت معك الهب وحسيت معك التعب وحسيت معك اللحظه، لحظه الحقيقه. شو الاحساس كل مره بتعمل جرس؟ صرت عامل كثير مش اول مره، بس هلا كنت عم بقول انه كل جرس بتعمله مثل كانه هو الاول وهو الاخير، وما بتاخذ الاشياء هيك مش ما كان. اكيد، لانه شوف يعني اصلا ما بينمزح فيها. بعدين هيدي معلميه نرجع نقول هذا عمل بطوله، مش اي انسان بيقدر يعمل. عرفت كيف؟ هي ليش انحصرت ببطن الفئة؟ بسبب هالواقع اللي شفته قدامك من الساعة 5 لهلا. ايه غير ال 40 يوم اللي قبل. اكيد. دائما ذات الاحساس وذات الشعور يعني مثل واحد شايف ابنه عم بيولد، يعني شايف والخوف موجود والخطر موجود، لانه انت تصور عم بتنزل 350 كيلو نحاس بقالب معمول من حواره، وبدك تنزلهم بدقايق. يعني اول دقيقه لازم يتعبى القالب، بثاني دقيقه لازم اذا بيحتاج يرجع ياخذ، بثالث دقيقه صار بلوك مثل ما انك شايف هون، ما بتقدر تتحرك تعمل شيء. يعطيك الف عافيه. ميرسي. رح نفكه هلا؟ يلا بدنا نفكه. حد بعضهم يصبوا جرس، وكانوا اليوم عم نصب جرس على النفاع، يجوا كل المعلمين على النفاع. بكره عم نصب عند فارس، يروحوا كلنا عند فارس. لما يصبوا الجرس ويتوافق يدقوا بالجرس، ولما يصبوا الجرس ما يتوافق ما يطلع على السكت. لكن خلينا ندق الجرس. خلينا ندق الجرس. نحن صبينا وتوفقنا. شحطار للعظام. صارت الساعة 10:15 مثل ما وعدنا، يعني مسقبة على القد. الساعة 5 10 بنصب 12 بنفك، فهلا تقريبا شي ساعة ونص ساعتين بنرجع بنفك الحديد. اكسبيرينس كثير حلوة، فيها احساس، فيها الايموشنز اللي هون موجودة. هو وعم بينزل، هو عم تنطر دقيقة ورا دقيقة. لازم حدا يجي يعيشهم بس يحسهم. ما بعرف اذا بخلي يفتح الباب لكل العالم تيجي تتفرج، بس بحضروا الفيديو وبعتقد بتعيشوا الاكسبيرينس.
هي كلها بتبلش فيها التقل. مثل ما انكم شايفين ولد الجرس راح قدامكم من بعد شغل وشقة وعذاب، وهذا النجاح يلي نحن فيه. منصب الجرس ونركبه بالكنيسة ومندقه ومنخلص نهارنا ب